بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا طولت وانت تمشي دحوم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان حشر نفسه. السلام عليكم، حياكم الله يا جماعة الخير. يخمن السعر نسخة الصحراء مع شباب. أول شيء تحية لموسكو صار محتوى جديد. تحية لأبو خليل إبراهيم جايبك من مكانك. تحية مكانك للعزوز. ايش قصدك مكانك يعني؟ يعني بدون ما- دقيقة، هذا ايش يا عيال؟ لا يا غبي استنى، خليني ارحب بعدين اقول لك هذا وشو. معلش روح. ونرحب بعزوز، طبعا هاي ثاني أرحب، مرة أرحب. يطلع، حياك أيوة، الله. أيوة. وتحية الفارس ثاني مرة يطلع. حبيبي. نجيب لكم منتجات صح. تحاولون انكم انتم تخمنون سعره، اقرب شخص للسعر راح يكون له خيارين، خيار اما انه ياخذ الغرض، اذا ما يبغى الغرض ياخذ مبلغ. طيب يا جماعة، جايب لكم قلم لماع ريش قديم يذكركم بايام اول، معاه حبرة الخاص. ويا جماعة الخير هذا شكر لكم على دعمكم لهذه السلسلة ودعمكم للقناة، وبإذن الله شهر نوفمبر هو شهر 10 مليون، وما بقى لنا إلا 500 ألف، وبإذن الله يا دحوم، مع يا بعض. عمرو، يا 10 مليون، 10 مليون بإذن الله. تحية. عطنا المنتج الأول، بسم الله، بسم الله. ايش هذا دحوم؟ الرحيم. هذا يا جماعة الخير ايوه بما أنه أول منتج ولازم نطيبكم ونرحب فيكم. يا سلام. هذا المنتج عود ايوه مروكي اندونوسي فاخر جدا، يدخن لمدة ساعة. عاد المميزات، لان اليوم انا كنت إيه؟ في محل بخور وعارف كل شيء عنه. أسألك أيوة. بالله. والله العظيم انا عزوز. الآن يا جماعة كم وزنه؟ بجيبه عندكم وتشوفونه كم وزنه؟ وتطيبون. يلا حلو امير، كيف الحال؟ يقعد ساعة يبخر. لا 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 لا، لا لا، عيب. بس. والله بخر. سم ها. ما شاء الله والله. والله الريحة وصلت لي. ريحة طيبة ذي. سم. سم يا ابو عمر. سلمت. بعرسك ان شاء الله. بحضورك. خلاص؟ okay. يلا. okay. خلاص ها؟ ابى اخليه عندكم، ها؟ خمنوا سعره. طيب. واقرب شخص، طبعا يا جماعة واضح ان اقلام الحبر ما مشت معكم أيوة. للاسف، اعطيناكم اقلام تكتبون فيها. اقلام عادية الله يرحم اقلام والديك. عادية، تكفى. معليش الفزلكه ما ضبطت معانا اليوم. عود فاخر مروكي أندونوسي. اندونوسي. يا سلام. موسكو اول كم شيء السعر؟ كتبت انا يقول لك اذا تبغى تصيد حط عينك على القمر وبتجيب نجوم. 10,000 ريال. الله اكبر، 10,000. انا شكلي جبت مجرة تبانه. ابراهيم، ابراهيم. 380. 380. يا ولد. okay عزوز. 250. 250. انا اقرب okay واحد. فارس. إذا وقيه 100 كاملة. ها؟ وقيه كاملة. كاملة. 400 ريال او اعلى. طيب يا جماعة يا الخير، شيخ اذا ما هو لي انا ما افهم. طيب يا جماعة انا راح امشي واعطيه للشخص الفايز. أتك. تمام؟ تمام. بسم الله الرحمن يلا الرحيم. موسكو. فايز معانا يا جماعة الخير موسكو توتر. بهذا العود المروكي الاندونوسي. غمضت عيني، غمضت عيني، تعال حطه في يدي. تعال حطه في يدي. انا هنا قايل لكم اليوم رايح الماجد العود عارف كل الاسعار. كيف؟ انا قايل لك كم سعره يا جماعة الخير؟ ما شاء الله. ب 520 ريال. ليش؟ والله لا احسب. ليش؟ بسم الله الرحمن الرحيم. طيب يا جماعة الخير، ولا هذه مالي فيها انا. بندقية عندي تراثيه عندي. قديمة. عندي. حقيقية؟ لا. لا كنت ما بيقول اطلق النار. أطلق هي النار. مفروض انك يعني تحطها تعليقه. زينة زينة زينة. فيها زينة سيفين ونخلة. من الامور. أيوة، أيوة. وسيفين ونخله. يا عمري يا عمري. فعلا، ولكن الحداد وقف التعشيقه عشان ما تستخدمه زي ما شو تفضلوا. انا بطلع عليها. وزنها انا ممنوع بس, اللمس. بس بشوف وزنها. ممنوع اللمس. أنا هل هي بطلع كانت عليها. حقيقية طيب قبل؟ نعم. عشر يا موسكو. لا تحط على احد. اخر. عشر عشر. لا تحط على احد يا حمار. ارفع ارفعها. والله هو سلاح. سم. مضبوطة. مضبوطة؟ مضبوطة. قيمها قيمها، سؤال زي كذا قال مضبوطة. طيب يا رجال. هذه دمية بس ما هي. لا لا ما هي بدمية. يعني اني انا اللي هي. افهم. دمية يقول لك. إيه، انا اللي دمية. افهم والله يا لعبة. ابراهيم مالك فيها. يا ابو رمح خباثة. موقفها شيء موقفينها يا موقفينها. حبيبي حاط مسمار. شايلينه شايلينه عشان ما تثور على احد. عشان ما اثور في احد. طيب يا جماعة الخير، اغلبكم شاف البندقية هذه التراثية. تمام. يا سلام. مخصصة يعني انك تحطها عندك في زينة، المجلس في الخيمة. كم سعر البندقية التراثية؟ ولا تنسون السيف والنخله يا جماعة الخير. نعم. نعم. ايه بسم الله الرحمن الرحيم. اعطونا كم الاسعار يا جماعة الخير. لازم تعرفون شيء، هذه البندقية تراثيه ما تستخدم للصيد، ما هي بصدقيه. بسم الله موسكو. بسم الله الرحمن الرحيم، فإحنا نستعين. كم؟ اما بعد هذه الهدية، انت اذا جيت بتهدي شخص ما بتهديه هديه بسيطة ب 300 ريال، 200 تهدي البل. تهدي البل. إيه. نعم. انا كتبت انا حدك هديه. ايه. ايه. 1100. 1100. حلوة منك. حلوة. ابراهيم. انا شفتها قبل شوي، قبل اسبوعين، انا وريان نجوم Games. إيه. السوق المعقليه. ايه. 300 ريال. 300 ريال. 100 لا ريال. لا لا. 800 ريال. 800 ريال. بالحنكه لاني محنوك. فارس. محنوك انا. يا محنك. 8 8 8. 8 8 8. كتك يا فارس. اوبا. مو 8. طيب يا جماعة الخير، هذه البندقية التراثية تكفى جيبها. سعرها ايوه. 100 ريال. يا سلام. تروح لابراهيم العمري. صفقوا. اسالك تبغى المنتج ولا تبغى سعره؟ لا لا، ابغاه. تفضل. بهديها الوالد. اسالك بالله 100 ريال. اي والله ب 100 ريال. والله صراحة انا مستغرب شيء. يا عاد أيوة. أيوة. هنا. اعتراض اعتراض. اعترض. اول مرة اشوفك تجيب شيء رخيص. ايه. تجيب شيء رخيص؟ ايه. والله شو اسوي، ترى مطفر ما جاني مخاوي ب team يا عيال ابراج. ترى بقول لكم شيء. يا عيال بقول لكم شيء، حسبون دحوم راح كلم production يشتري اغراض، راح دخل بيتهم شاف الاغراض وجابها معه. يلا نكمل. والله ذبتك طويلة. والله ذبح. ما طيب يا جماعة الخير. اوه. لا. والله اقول لك شيء. دحوم اخذ لو خمنت صح. طيب يا جماعة الخير، قلت تبغون نروح الثقيل؟ ايه. نروح للثقيل. هذا صقر ايراني، المقاس 17 سنتي، عمره 5 سنوات، سرعته 60 كيلو بالساعة. حلو. طيب السؤال بس ابعت سؤال. اسأل. اذا اطلقته يرجع لي؟ على حسب شخصيتك. يرجع لك. على حسب شخصيتك بس يرجع لك. فعلا على حسب شخصيتك. يرجع لك، عمره 5 سنوات ومتدرب. الصقور تعرف بعضها. والله ونعم يا ابو نشمي. هاي. والله ونعم. البرقع عليه، شيل البرقع. يعني لب عينك لب عينك. لا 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 لا, لا. وينك يا شيخ؟ من قدام. من قدام هنا هنا هنا. إيه، حنكه هنا. من حنكه. ما بشله. نعم وش اسمه هو؟ إيه. نعم. اعطاني واحدة يا عيال. تبيه ولا ما تبيه؟ ما ابغاه. ما تبي تشيل؟ ما ابغى اخمن سعره، ما ابغاه. خلاص وخر. لا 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 إبراهيم، والله كويس، خلاص كويس. قال والله شيله كويس، شيله من اعطاه تحت like. يدك، إبراهيم. اعطاه like يا YouTuber. البث. يا ابراهيم ترى وهذا عمره يا أخي 5 يعني. يعني ترى ابراهيم أنا فتنة؟ والله انه فتنة. والله انا اشوفه مرعب. والله انه فتنة. يعني يا والله طلعت لا لا بس ابراهيم. لا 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 ابراهيم. نشيل. ما شاء الله عيونه، ما شاء الله. طيب ما شاء الله. ممكن تشيله من ابراهيم؟ الله يرحم ما يطير ما يطير ما يطير. ابراهيم لا تسوي فيها ابو زعل. عمر. لا تعرف بعضها ولا اعرفها ولا تعرف. اسمع اسمع عزوز عزوز، ما خليه شاء يحط الله. خليه يحط شو اسمه البرقع. ايه. خليه يحطه ويشيلها. حتى صار راعي يقول لك خلاص اخذت التصميم، صمم لك ابو سبيع وقفل. خلاص يا اخي قاعد يسوي كذا يعني. يلا وقف وقف. يلا ابو سبيع. خلصت يلا خلاص. تعال عندي ابغى تصميم انا. يا عيال وش فكرت في التصميم. طيب يا جماعة، الصقر اللي قدامكم هذا قلت لكم نوعه ايراني، كم سعره؟ اللي ما يعرف صقر يشويه. 4000 ريال. 4. كاتب 4 بالعربي. طيب بغى تجي بالله بالله شو بتسوي فيه؟ اللي ما يعرف الصقر ما يشوي. صح. اي والله اللي ما يعرف الصقر يشويه. ابراهيم سعر والله هبت سعر. كم هذه؟ باقي صفر. 10000 ريال. عزوز كم؟ 15000 ريال. 15000 ريال. فارس 7777. 7000. و700. 7700. احس اني بتضبط ما ادري ليش. ارفعوا اوراقكم يا جماعة. قاعد يناظرني قاعد يناظرني هو والله يناظرني، والله شفته والله يناظرني. تعال، ولا واحد منكم قريب ولا بنسبة 50% يا رجل، ولا 70%. عزوز مبروك. اجل انا مبروك. سعر الصقر هذا ب50,000. الله يعني لي 50. الله يرحم والديك. تكفى. ولا تكفى discount عليه. ها جوالي. جوالك ينكسر عادي، 2017 ما ينكسر. عقوباته. عقوباته. عزوز ايش عزوز ما صار شيء، ما صار شيء. عزوز يا رجال جوالك. اصبر اصبر. 50000 50000. شكلك جوالك سحب على الصقر. اصبر اصبر. عزوز تبي الصقر ولا تبي سعره؟ ابي سعره. تبي سعره. الصقر وش اسوي فيه؟ عمي يا سعر. يا اخوي ربه ودربه وبيعه جيب اكثر. بس ابغى السعر. كيف سعره 50000؟ 50,000. ما شاء الله. ما شاء الله. سالتك 50000. انا شايف أبي 50000 سعر. قبل شوي. تدري ان هذا اكثر مبلغ ممكن انا قد دفعته في تاريخ السلسلة هذا؟ 50000 ابيها. تم. اقسم بالله العظيم ان الرجال يقول سعره ب 50000. تبي الصقر؟ يا اخي. لا ابي فلوسه. ها؟ ابي فلوسه. تستاهلها والف مبروك. هاي. بسم الله. يا ولد والله طلع غالي يا عيال. ايش تبغى؟ تبغى حبه؟ ولي الحسد اللي بعينك يا ساتر. انا ما ابغى فلوس. يلا بس يلا. هذا المنتج يا سلام. شو تتوقعون؟ قلم. power bank. power bank؟ power bank. power bank ألماس. الصحراء. نظاره نظاره نظاره. نظاره. الماس. الماس. موسكو. قلم. قلم. هذا يا جماعة الخير سبحه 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 واضح لما فتحت ايه من ظهر سلحفاة. كيف؟ ايش؟ كيف؟ سبحه من ظهر سلحفاة. كم ظهر الحلقة؟ والله اني اقول من اليوم نقصتني سبحه. ابو عمر عندي، ابو عمر عندي. سب وش عندك يعني؟ السلحفاة كم عمرها؟ سب. اشتري امي انا كم عمرها؟ كم انش؟ طيب وش ماسك تعرف السبح يعني؟ اصبر اصبر اصبر. ايه مضبوطة. مضبوطة؟ رهيب. عمتها؟ عمتها. سبحه من ظهر سلحفاة. سبحه من ظهر سلحفاة. ساعات تعطيني رتب. كم سعر؟ لا تكفى تكفى، ايه شوي شوي يرحم امك. انا عرفت كنا عرفت. okay طيب. يلا انا عندي السعر. فارس، سبحه مصنوعة من ظهر سلحفاة. بسم الله. سبحه زي ما قلت لكم من ظهر سلحفاة. من ظهر سلحفاة. انا كم؟ جاهز. سعر عطني. انا جاهز. السبحة هذه أول موسكو واحد. سعرها اللي احسه ايه 700. 700. وين بعيد؟ ابراهيم انا اقول 400. 400. والله انا شطحت اجل. عزوز شطحت مرة. عزوز لا تكفى. 2500. قريب مني. وين؟ والله لو انها ايش هذا كهرمان؟ كرمان. كهرمان؟ انا لا قلت كرمان 700. اغلى من ال 2500. لا ظهر سلحفاة يا جماعة، هذا وشو؟ ما توصل 2500. فارس انا 1000 ريال. 1000 ريال. ايه خفف خفف والله انه خفف. عوافي عوافي. ضحكت والله. طيب يا جماعة الخير. ايش حاسدني؟ ما اعطيتني. طيب يا إيه؟ يا عيال. طيب يا جماعة الخير، في شخص جابها بالملي، اللي فايز معانا في سبحة ظهر السلحفاة. الله يا رجال بالله صادق. 700 بالضبط. اقسم بالله اطلق عليك. لا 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 بالله صادق. والله العظيم 700 بالضبط. انا صراحة مالي في السبح، ايه وفي شخص ودي اهديها السبح. لا لا لا، تبغى فلوسها عادي جتك. ايه باخذ فلوس. خلاص عطني سبحة. في فلوسها. اي عطني انا ماني رجال والله حول لي. والله حول لك اياها عطني. طيب هديه هديه. عطني. والله حول. خلاص عطني، قال يبغى فلوسها. عطني. لا لا أهدي. والله خلاص قلت ابغى فلوسها. ابى ارجع لك بالحواله. بسم الله. انا طيب يا جماعة الخير، المنتج اللي بعده حلو. البقي اللي وراي. ايوه يا شيخ. ايوه يا صناعة شيخ. أمريكية من شركة كانام. طيب دقيقة. 1000 حصان. حلو. 1000 حصان. 1000 حصان حلو. تمام؟ نافس الكوكو. تمام. ينافس الكوكو. تعالوا جربوا. علق. طيب حطه على ال H. الآن ادعس. عادي. انقلع. لا شوي شوي. لا لا لا. اسمع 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 اسمع. اي يا ولد اسمع. استنى استنى استنى. لا ممتاز ممتاز. وقف. يلا موسكو. وربي بقي يا عيال. جامد يا عيال جامد. لا لا تسوي شيء هذا، لا تسوي. يا موسكو موسكو. قال يعني ترى انا درت. ايوه ايوه ايوه. انا خبره يعطيك اياها كذا. هو ما يعرف يسوق الكوكو. يا ولد استنى استنى. يلعن ابوك يلعن ابوك يلعن ابوك. ما اصبر كامل. يلا بس يلا. يا عيال اخذت تجربه رهيبة. حلوة صح؟ يا ولد يا ولد. ايه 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 واحدة واحدة بس والله. لا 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 يقلب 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 يلعن ابوك. شفت المحتوى. تعال فارس. ترى صدق فارس. يا عيال ترفقوا يا عيال تكفون ترفقوا روح. هذا ابو ناصر. هذا هذا ابو ناصر. هذا روح ابو ناصر. هذا غير جامد. هذا غير هذا بس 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 خلاص. لا تعال تعال كذا تعال. يا غبي كسرت الكامات. كله المحتوى. يا ولد والله رهيب المحتوى. الحصى كله على الكامات. كذاب والله المحتوى. معلش المحتوى يطلب. بس والله يبغى له ثاني. راح بس لا مو هنا مو هنا راح بس مو هنا. خلاص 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 ما احط لك لقطتين يا زحيف. بس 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 بس. حسبي الله عليك. نقلب يا جماعة. فك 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 فك. والله بغى ينقلب. والله العظيم بغى ينقلب. والله بغى ينقلب. راح يمين راح يمين. بغى يقلب الحمار. بس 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 وقف وقف هنا بس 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 stop. بس. ها والله يا عيال كفو. والله تجربه رهيبيه. والله تاريخ. والله كفو. هذا اللي سويته انا. إيه. والله محتوى. شوف يا والله حبيبي، محتوى شوف. يا عيال. شوف هذا كله، هذا إيه، كل الحصى جاء على الكامات. شوف كيف برق مطرطع. علينا احنا، شوف كيف برق احنا مطرطع. هنا. شوف. لا ما جاء شيء الحمد لله. والله يبغى، تبغاه؟ والله يبغى. خلاص طول الوقت الحالي. تجاوز. طيب يا جماعة الخير، البقي هذه او التجربة اللي انتم جربتوها يا سلام. ايوه. كم سعرها؟ تجربه ولا سعر التذا؟ تجربه. سعر التجربة. سعر التجربة. يعني سعر ايجار. التجربة. تاخذ البقي ايجار. اجار كم سعرها؟ والله اجار كم؟ اجار لمدة يوم كامل. يوم كامل. يوم كامل. هذا الان اخذ علينا ساعة، باقي 23 ساعة. يا سلام. اذا جبته صح وخمنته آخر راح اعطيك المفتاح، عندك يوم كامل سوي فيه اللي تبغى. ابراهيم. 800. 800 24 ساعة. يا سلام. موسكو. 2500. كم سعر؟ 1500. 1500. فارس. 999. 999. محنك يا اخي، محنك. محنوك. كم؟ ارفع سعره لمدة 24 ساعة. 1500. 3000 ريال. موسكو. لا يا اخي، اقسم بالله. اسالك بالله ورب الكعبة ان هذا اللي دافعين. امسك ام الشماغ هذا واربطك فيه. موسكو تبغى سعره ولا سعره ولا لا، أبغى تاخذه؟ سعره عيال team البراد. 24 ساعة عندك، اي وحدة تبغى تصوره. سعره. سعره؟ سعره. خلاص تفضل اقعد. بسم الله. يا عيال اقسم بالله دين. اهدى يا كم اهدى. جبت، كم جبت؟ كم معك فلوس انت الحين؟ 2500. تعال لديك اموال جميلة. 3000. 3000 مع بسم الله. معك فلوس. مع 3700. كم معك فلوس؟ جايب لكم اليوم يا جماعة منتج تقدر تستثمر فيه ويخدمك لمدى بعيد جدا. لابتوب من لينوفو ليجن 9i، كروت شاشة 50 series من RTX. على المميزات اللي نزلت. طيب يا جماعة، اذا انت كنت هاوي gamer إيه. او انك طالب إيه. او انك تحب تشتغل بالتصميم وعلى برامج التصميم، إيه. هذا الجهاز فيه كل شيء كأنه جهاز متعدد. في ميزة أسطورية في هذا الجهاز، الشاشة حقته 18 انش بوصة. صح. والميزة كبير. الأسطورية فيها تتحول من 4K 240 هرتز إلى full HD 440 هرتز. والله يا ابراهيم ما عرف ولا كلمة. تخيل انك تلعب باعلى جوده مع ميزة نفيديا DLSS 4. عارفها، واضح عارفها. واضح. هذه نفيديا. وفوق هذا موجود برضو ميزة نفيديا Reflex يخلي الاستجابة عندك لما تلعب الاستجابة عالية وسريعة. كم؟ سريعة. الله عليك. أيوة. صح عليك. ايش كرت الشاشة؟ نفيديا RTX 5090. لا بس وقف علي اصبر. قوي جدا. والبطاريه فيه يا جماعة اطول ب 40% من الجيل السابق من هذا النوع من سؤال، اللابتوب. اقدر ابث عليه؟ هل تقدر تبث فيه؟ حبيبي انت تقدر تسوي اي شيء. برضو موجود نفيديا Broadcast للبث والاجتماعات. حلو. وفوقها فيه RTX Chat للمساعد الذكي، هذا شيء ثاني. واسمع ما خلصت. وفوقها في RTX Video يرفع لك اي فيديو انت تبغاه لدقه 4K. اهدى اهدى. طيب اهدى. 100000. والله ايه، والله قاعد اسوي. خلني ازيدك. برامج التصميم وبرامج ال Premiere Pro هذه وال render حقكم تشتغل اسرع بهذا الجهاز مع ميزة انا دائما مقاطع تتاخر ترى. مع ميزة RTX Studio Driver. مو منتج حقك يتاخر صح بال render، إيه. لو مع اللابتوب هذا يخلص لك المقطع كذا. نفيديا NIMS، تقدرون تبنون شخصياتكم اللي تبغونها 3D من الامور تضيف المونتاج. انت مقطعك الاخير ضايف 3D، شوفك نشوفك يا مبدع. وفوقها تقنية نفيديا AI يعطيك نتائج دقيقة وسريعة، بحيث انك اذا انت قاعد تكتب كود او تبني مشروع او اي شيء راح يخدمك ميزة النفيديا ال AI. غير كذا بعد برضو في لينوفو 3D Studio، انك تقدرون تشوفون ثلاثي الابعاد بدون ما تحتاجون نظاره يا جماعة، تشوفها من الشاشة نفسها. يبين حلو. هذا اللابتوب عشان تعال عندي تشوفونه. عشان انا اعطيك العلم الواقع. ودي اقوسه. شم تفضل. والله يا ولد كبير. عشان تعرفون يا جماعة. والله شاشته كبيرة. ايه شاشة 18 انش. شوف كيف في اذا مكان. ضغطتها بالشغل إيه. او بالدراسة او حتى باللعب في ميزة اسمها ال cold front vapor اللي هو التبريد. إيه، دحوم دحوم انا اكثر أوبا. شيء يهمني يا ولد هذه الميزة انا ما كنت اعرفها. يقدر يا يتحرك. عيال هذا استثمار يغطي دراستك وشغلك وابداعك ولعبك كله بجهاز واحد. والله نعم. كم سعر لينوفو ليجن 9i مع كرت شاشة 50 90؟ بسم الله نبدا معك يا موسكو. 15000. 15000. طيب يلا انا كتبت رقم 22550. انا اقل واحد ليش؟ كم انت؟ 16. 16000. ما راح افوز. طيب يا جماعة فوز انت عزيز. انا اقل واحد. للشخص تبغاه ولا تبغى سعره؟ ابغاه. ابغى سعر، ابغى تبغاه ولا تبغى سعره؟ ابغاه. يا جماعة رابط اللابتوب هذا موجود تحت في الوصف، تعرفون تفاصيل اكثر وتقدرون تشترونه. هذا استثمار لمدى جدا بعيد. والف الف الف مبروك اللابتوب الخارق من لينوفو ليجن 9i مستحيل. ابراهيم العمري ورب الكعبة اي والله العظيم. يا حسود يا ابو الاسود. لا. ورب الكعبة انه راح لاكثر واحد ما يستاهل. اي والله. لا الحمد لله. كم؟ سعره 19999 اقسم بالله ريال. ها، ورب الكعبة يا عيال اني كنت بكتب 18000، اقسم بالله يا عيال. الحمد لله الحمد لله. طيب يا جماعة الخير، ها الله. جنبيه. أبو عمري. خنجر الله. جيزاني. ونعم. اصلي. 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 طيب يا جماعة الخير، هذا الخنجر ايوه. خنجر جيزاني اصلي. ونعم. يا سلام. ونعم. اصلي. إيه. ابيكم يا عيال تكفون انتبهوا عليه، حد تكفون راعي موجود، ها، اذا المحتوى. ما حد منكم ابعد عن جابه المحتوى، ابعد عن المحتوى. لا تسوي شيء. لا تسوي شيء. خذ الورقة، عطني الورقة، عطني الورقة، اقطع الورقة. والله حاد، والله حاد. والله حاد. خنجر جيزاني اصلي، موسكو ما والله ما بسوي شيء، يعني ما بضربك فيه. ماسكو ماسكو، ايش قاعد تسوي؟ والله حاد. هي هذا كان ينفع معنا في الغابة. طيب. والله منتجات حلوة يا ابو. حلوة؟ والله عجبتك؟ منتجات. والله وزن. وزن. انا شو وزنه، بس ابغى شو وزنه. والله وزن. والله حلو. طيب عطني اياه. جاهز؟ yes. عطنا. 4000 ريال. 4000 ريال. موسكو. 1500 ريال. 1500 ريال. عدلت. عزوز. 6000 ريال. 6000 ريال. فارس. 1800. 1800. الخنجر الجيزاني هذا يا جماعة الخير تكفى. قال اصلي، قال اصلي. اصلي. إيه. ورب العزة انه اصلي، ال production جابوه اصلي. إيه. حلو. سعره يا طويل العمر والسلامة. تبي؟ اي والله. تبي ولا تبي سعره؟ لا أبي. والله يا ابراهيم العمري انه ما جاك للاسف. 7000 ريال. الله. بس خذها من سعره. صح. يبغى سعره. جب، تعالوا رجعوه. الله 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 الله. عمر عمر عمر. 57000 ريال. 7000 ريال سعره. والله لو اني داري يا ما الله. خليت ال production يجيبونه والله. البس الحين والله تطلع هيبة. البس الحين. نصيحة مني خذها. البسه. والله مو يعني خله معك، معك شيء اصلي. البسه. اصلي اصلي. اصلي. دحوم اصلي. والله أصلي. الرجال حلف بالله انه اصلي. جازاني اصلي. جاز اصلي ولا مو باصلي؟ والله خذاه من الرجال. أبيه. والله يا ابو عمر شوف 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 خسارة. والله تعال. كيف يا رجال؟ بعد ما الحوالات جتك احس ارتحت لك اكثر. حبيتك اليوم. بس يلا. ونعم والله. ونعم. طيب. حي عينك ما شاء الله. سيف يا شيخ حداد مذهب. جايب خنجر بعدين سيف. سيف مذهب. مذهب ذهب. مذهب من هنا هذا عرفنا. للعرضه. عرفنا. ونعم. يستخدمونه للعرضه ويجي معاه حق ستارة على قولتهم. انا ابغى ابدا يا دحوم. تبي تبدا؟ لانه ممكن يتغير حظي. بسم الله. فارس. 1200. 1200. عزوز. ال mood. 2500. 2500. موسكو. خذها مني وانا ابوي. 300 ريال. 300 ريال. ابراهيم. 400. 400 ريال. والفايز معانا. جيبها بسرعة. بسم الله الرحمن الرحيم. تفضل موسكو. والله ايوه رب الكعبة سعره ب 100 ريال. يا عمري يا عيال. يا عمري 100. يا عمري يا عيال. يا عمري. فرحان ليش؟ تبغى سعره ولا تبغاه؟ لا ابغى سعره. جبه. طلع عليك شرب. والله يا عيال تاريخي. جب سعره ب 100 ريال. متاكد؟ والله ما تبغاها ذكرى تحطها عندك بالغرفة؟ لا ما عندي غرفة اصلا. ابغى 100 ابغى 100. تعال في احد يبغاه؟ لا بس انا ابغى. انا بس فارس. تفضل. انا ابغى. انت قاعد هدية. تجمع. انا ابغى. شو اسمه ترجع بيتكم قاتل مقاتل. طيب يا جماعة، احد ممكن يقدر يخمن وش هو هذا المنتج؟ دربيل. ايش عرفكم؟ واضح واضح. ها؟ احنا اهل الدرابيل. هذا يا جماعة دربيل الصقر، لا يستخدم تسوي في الصيد والرحلات. اصلي. كيف مو اصلي؟ وهذا وشو؟ هو منظار عالي الجودة يا جماعة. حلو. فيه zoom، تقدر تزوم zoom. وتبعد، وفي ميزة يا عيال انكم لما تطالعون تبون تخلون شيء واضح يسوي لكم auto focus، او انك تحدد عليه ويصير عليه ال focus. هذا جوال مو دربيل. بسم الله انا تفضلوا. اول واحد بالله، انا أول واحد. دقيقة دقيقة. نبدا من اليمين. waterproof، مقاوم للماء. اشتغلنا عليه. صناعته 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 ما ادري. ياباني. يستخدمونه بالعسكريه برضو. ولا هذا نفسه، هذا نفسه. تبي تشوف القمر؟ هناك القمر، هناك القمر. شوف القمر، شفت تقط، شوف القمر. ايه شفته. كم سعر هذا الدربيل؟ يا اخي محترم. 700. 700. عزوز. ما بيهم يسرقون مني. كم السعر؟ انا ما بسوي خلاص، انا كتبت، هات القلم. 6000. 6000. موسكو 1000. 3500. 3500. إيه. تبغون ولا تبغون سعره؟ ابغى سعره. فارس تبغاه لا ولا تبغى والله ابغى سعره؟ السعر، ابغى السعر الوالد. سعره؟ جاتك الحواله. قل اقسم بالله. 800 ريال سعره يا جماعه. كم حطيت؟ 800 ريال. أيوة. والله غيرت اخر لحظه، الحمد لله يا رب. يا ولد والله غالي ترى. سعره ب 800 ريال. كذا يا جماعه وصلنا لنهايه المقطع، اتمنى انكم استمتعتوا يا جماعه. والله استمتعت. يخمن والله عمري السعر. داحم عمري. نسخة الصحراء، لا تنسون ال like، ما بقى لنا شيء على 10 مليون يا جماعه. اشتراك يا رجال. الاشتراك تكفون. نراكم ان شاء الله في مقطع اخر ونسخه ما ادري، يمكن نسوي نسخه الثلج. مع السلامه.